السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الأعزاء، طلاب قناة أخبار وزارة التربية، عاجل: مجلس الوزراء يقرر أن يكون يوم الأحد 15/9/2024 موعدا بدء مباشرة الملاكات التدريسية والتعليمية لعموم مدارس العراق. يوم الأحد 22/9/2024 هو موعد بدء العام الدراسي الجديد 2024-2025، يعني المدرسين والمعلمين يبدأ دوام يوم 15/9، وأيضا بعد ما كان دوام 1/10 صار الدوام هو 22/9، يعني المدارس راح تبدأ 22/9، يعني طلاب المدارس دوامهم راح يصير بعد 22 يوم تقريبا، وأيضا المدرسين والمعلمين سيكون دوامهم بعد 15 يوم، يعني الدوام صار 22/9 لطلاب المدارس، مو 1/10، تغير موعد الدوام. ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ورابط قناة التليجرام بالوصف. في أمان الله.